Hello, everyone. Happy Tuesday. Zainab Shaib here, reporter for WTOL. Thank you for those who are just tuning in and those who stay tuned every single day for these Facebook Live updates. Our Jensen Struck just got done giving an update in English, what the governor in Lucas County went over today. Our Roxanne Elias had an update in Spanish as well. So thank you to both of those ladies who did an awesome job giving updates every single day. And I'm gonna do an update in Arabic. All the information that those two girls just talked about with the governor and with Lucas County in Arabic. So for those that are looking for those two languages, they're on our Facebook page. You can head over to our Facebook page and scroll down. They should be there posted. And if you guys are looking for or know anybody looking for an Arabic version update right now, feel free to share it. And for those that don't speak Arabic, you can still watch, enjoy it. Maybe you can learn a few thing or two in Arabic. But for right now, I'm gonna give a quick update in Arabic. So شكرا كثير للكل اللي عم يحضروني. هلا انا رح ابلش احكي بالعربي واقول لكم شو عم بيصير بالولايه اوهايو وشو قال الحاكم مايك ديواين اليوم. اول شيء بديش طول عليكم لان بعرف في كثير ناس صايمين وعم بيشتغلوا بالاكل، فبديش اخذ كثير وقت من عندكم. بس بدي لكم شو قال الحاكم. مايك ديواين قال انه كم شخص عندهم الكورونا فيروس باوهايو؟ في 16128، عفوا، الكورونا فيروس. So 16128 اشخاص عندهم الكورونا فيروس، وفي يمكن في 641 اشخاص يمكن عندهم الكورونا فيروس. So اذا طلع صح الموضوع عندهم الكورونا فيروس رح يصير ال 16769 اشخاص باوهايو عندهم الكورونا فيروس. فاذا في هلا الناس اللي ماتوا من وراء الكورونا فيروس في 757 اشخاص اكيد عندهم الكورونا فيروس. هلا كمان اذا في 42 اشخاص يمكن ماتوا من وراء الكورونا فيروس كمان باوهايو، فاطلع اذا النتيجه صح ماتوا من الكورونا فيروس رح يصيروا 799 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس. هلا في 1004 اشخاص بال ICU من المستشفى من وراء الكورونا فيروس، وفوق ال 3000 اشخاص بالمستشفى من وراء الكورونا فيروس، من سبب الكورونا فيروس. هاي النمره عم بقول لكم اياها باوهايو. هلا بلوكاس County في 1151 اشخاص، 1151 اشخاص بلوكاس County عندهم الكورونا فيروس، و39 اشخاص يمكن عندهم الكورونا فيروس بلوكاس County. So اذا طلع النتيجه صح عندهم الكورونا فيروس رح يصيروا 1190 اشخاص بلوكاس County عندهم الكورونا فيروس. هلا كم شخص ماتوا من الكورونا فيروس بلوكاس County؟ في 92 اكيد ماتوا من الكورونا فيروس. في 8 اشخاص يمكن ماتوا من الكورونا فيروس، بعد بدهم يفحصوا هون ويشوفوا اذا شو السبب ماتوا، بس اذا طلع النتيجه صح ماتوا من وراء الكورونا فيروس رح يصير 100 اشخاص بلوكاس County مات من وراء الكورونا فيروس. هلا مين مات اليوم؟ كتير صعبة أولى، بس في رجال بالعشرينات مات من وراء الكورونا فيروس. هالمرض ما عنده عمر ولا جنسية، الكبار والصغار عم بيموتوا من وراء الكورونا فيروس، وانتبهوا حالكم. So شاب يوم بالعشرينات مات من وراء الكورونا فيروس. زلمة بالستينات كمان مات من الكورونا فيروس اليوم، زلمة بالثمانينات كمان، وزلمة تاني هول صاروا 4 بالتسعينات ماتوا من وراء الكورونا فيروس. هلا النسوان اللي ماتوا، مرة بالخمسينات، 3 نسوان بالستينات، okay، و5 نسوان بالثمانينات، وكمان 2 نسوان بالتسعينات ماتوا من وراء الكورونا فيروس بلوكاس County. هلا اليوم الحاكم مايك ديواين قال، ما قال كتير شيء، بس أكتر شيء قال بارح بس يفتح لازم مفروض ال businesses الشغيلة لازم مفروض يلبسوا الكمامات، okay. هلا كمان بارح قال انه الزبون لازم يلبسوا الكمامات كمان. في كتير ناس عايشين بأوهايو زعلوا إنه ليش بدنا نلبس الكمامات الزبون. هو بديش يزعل حدا، بس قال إنه okay الزبون ما ضروري يلبسوا الكمامات، بس هو بينصحكم كلكم تلبسوا كمامات، okay؟ بس ترك ال businesses وترك المحلات يتقرروا وهن يعملوا اللي بدهم اياها. اذا المحل او business قايل انه الزبون اللي يجوا لعنا لازم يلبسوا كمامات وممنوع يفوتوا من دون كمامات، الحاكم رح يتركهم لحالهم انه okay هيدي ال قوانين تبعولن، so لازم قانون تبعولن، so لازم يلبسوا الكمامات الزبون تبعولن. فمش كل محلات هيك، بس قال حسب، رح يترك المحلات وال business يتقرروا شو بدهم يعملوا بالموضوع الكمامات. فإذا رحتوا على المحل وما خليكون فوتوا لأن ما لابسين كمامات عشان هيك، بس الحاكم ما ضروري، ما فيكم تلبسوا كمامات إذا ما بدكم، بس هو بينصح الكل يلبسوا الكمامات بس يظهروا برات البيت. okay، هاي أول شيء قال الحاكم مايك دواين. بالنسبة في كتير عالم عم بيقولوا إنه ايتم فينا ناكل بالمطاعم وايتم بدنا نبلش نعمل شعراتنا وضفيرنا بالصالونات. أصلا الحاكم اليوم قال بده يحكي مع العالم، الناس كتير مهم بالموضوع ال salons والموضوع المطاعم. okay، هلا بده يحكي معهم وبس يرد علينا خبر اكيد رح لكم، وكل يوم عم نطلع عم نحكي معكم. بس بيحكي معهم لحتى يعرفوا اي يوم لازم منيح للكل ليفتحوا. فبس يخلصوا و بس يخلصوا وبيحكوا مع الحاكم اي يوم تقرروا يفتحوا، اكيد انا رح رد عليكم. فحتيت هلا مش قايل اي يوم، والفتح الاوهايو رح يتبلش الاول الشهر، بس اكيد مش رح يفتح كل شيء فرد مرة، شوي شوي. الشهر الاول، اول يوم شهر ال May جاي ايار، رح يفتح ال health care departments، يعني حكيم سنان، في شيء للصحة. okay، وبعدين شوي شوي May 4th رح يفتحوا المعملات وال businesses وال offices. okay، so وكمان بدي اقول لكم اذا عندكم سؤال هلا فيكم تسالوني على ال Facebook Live وانا رح جاوبكم قد ما فيي، او اذا ما حابين تحطوه على ال comments فيكم تبعتوا لي رساله. اسمي زينب شعيب اللي ما بيعرفوني، وانا رح ابعت ارجع جاوبكم قد ما فيي. حتى لي اذا بدكم تقولوا لي حيلا شيء، شو بتعملوا للفطار، شو بتعملوا هالايام بال quarantine، اي شيء انتم بتحبوا تقولوا لي فيكم تقولوا لي بال comments كمان وانا رح رد عليكم اكيد. بس بدي اشوف اذا في حدا عنده سؤال. Craig, thank you so much. Tammy, thank you so much. That was very kind of your comment. Thank you. I really appreciate it. Thank you for tuning in as well. Okay, so ما في حدا عنده سؤال فرح كفي بالعربي. كمان اللي ما بيعرفوا، اليوم الانتخابات بأوهايو، الانتخابات وقف الساعة 7:30، فإذا بدكم تحضروا WTOL الساعة 10 on Fox 36، وكمان WTOL رح يبلش يقولوا مين ربح الانتخابات الساعة 10. فإذا بدكم تحضروا كنال 11 تعرفوا مين ربح بأوهايو فيكم تحضروها. ف إن شاء الله انتخبتوا قد ما فيكم. بعرف إنه كورونا أثر بالكل، فكان فينا نعبي الانتخابات بالأونلاين، بس وقفوا اليوم، هل يوم آخر يوم الساعة 7:30 وقفوا، فالساعة 10 بيقولوا مين ربح بأوهايو. سمارة شكرا، كيفك حجة؟ رمضان مبارك. وكمان بدي اقول لكم عن ال testing، وين فيكم تروحوا لتفحصوا حالكم اذا سمح الله حسيتوا عندكم الكورونا فيروس. هلا باوهاي، توليدو، Lucas County، في 4 محلات فيكم تروحوا لتفحصوا حالكم. واحد منهم بال Rite Aid بال airport highway، هول كلهم رح اقول لهم المحلات بدكم تعملوا موعد اونلاين قبل، وبعدين بتروحوا بضلكم بقلب السياره. بس تروحوا في حدا اكيد من ال pharmacy رح يعطوكم اشياء لتفحصوا حالكم، هي مثل cotton تيج Q-tip، وتحطوها بالتمكن، بتمسحوا تمكن وبترجع تاخدوهن وبتعطوهن لل pharmacy. من يومين 7 ايام، كتروا 7 ايام، من يومين رح يقولوا لكم النتيجه، شو اذا سمح الله عندكم الكورونا فيروس او لا. بس مثل ما بقول لكم هول بالموعد، وهالفحوصات بلاش كمان. محل وحدة منهم ال Rite Aid بال airport highway بال Holland. تاني محل بال Metro Parks Hawkins Farmhouse، okay، هاي بال West Bancroft، okay. و تالت محل بال Nexus Healthcare Center، هاي بال Jefferson Avenue. ورابع المحل بال Navarre Park Family Care Center، okay، ب Verlyn Avenue، okay. بس بدي اوقف بس شوي لشوف اذا في حدا عنده سؤال. Kimberly, hello. Are you asking about the stimulus checks, if there's going to be another round? That is still in the works. It's nothing confirmed yet or set in stone, but there might be. They're working on it, possibly getting another round of stimulus checks. Jacqueline, Ramadan Kareem. Kimberly, is there more coming out of the 1,200? Or sorry, yeah, $1,200 stimulus money. As of right now, if you applied and you filled out your taxes, that should be it, unless you've applied that you're married on your taxes, then you should get the 2,400, and I believe you get a 500 for every child you have that's under the age of 17. I hope that helped, Kimberly. Thank you for tuning in and watching. I really appreciate it. Okay, for those of you who are just tuning in and watching, you might be confused at why I'm speaking Arabic or what I'm doing here. I'm just giving a quick update in Arabic for the non-English speakers. Our Johnson Struck just got done doing an update in English as well, all the information that I'm saying, and as well as Roxanne Elias, she did that in Spanish too. So if you're looking for either of those languages, you can head over to our Facebook page. They should be still posted there. But I'm gonna carry on and wrap up our Arabic update real quick. So thank you for tuning in, and I'm gonna finish off in Arabic. Okay، كمان بدي اقول انه في كتير عالم عم بيسالوني انه خسروا اشغالهم وما عندهم شغل، بدهم يشتغلوا، شو بدهم يعملوا؟ بدي اقول لكم ال website، تنتين، في اثنين websites بدي اقول لكم اذا بدكم تعبوا resumes، وفي كتير عم يطلبوا شغيله، okay؟ So وحده منهم اسمه ohiomeansjobs.com، okay؟ ohiomeansjobs.com، والثانيه jobsearch.ohio.gov/job search, okay؟ هيدي so رح لو بعد مرة jobsearch.ohio.gov. وهيدي كمان إذا بدكم تطلعوا وتشوفوا وين عم بيطلبوا شغيلة وتعبوا ال resume وبيساعدوكم. فالكثير الناس عم بيقولوا لي إنه خسروا أشغالهم، شو بدهم يعملوا، فهول بيساعدوكم كثير بالنسبة لتلاقوا شغل تاني. بس غير هيك، هيك قال الحاكم Mike DeWine اليوم، أكتر شيء قال إنه عن الكمامات، اللي بيشتغلوا بال businesses والمحلات لازم مفروض يلبسوا الكمام. الزبون ما ضروري يلبسوا الكمام، بس هو بينصح الكل يلبس الكمام. وإذا في محل أو business قايلين إنه ممنوع يجوا بالمحل من دون كمام، فيهم، okay؟ كل محل عنده قانون لإلهم، فما فيهم يعملوا شيء. Kurt, actually, if your mother has any questions in German, I can help her out with that. I do speak German as well. So you can give me a message or comment below in German or whatever language that she prefers. I know German though. So if she needs help, I can help her with that too. Thank you so much for tuning in with us. Lisa, thank you. Happy Ramadan. I really appreciate it. Thank you so much. I'm going to carry on back in Arabic just to wrap up. I'm almost done here, I promise. لأن بعرف كتير عن الناس بدهم يفطروا، so بديش اخذ من وقتكم كتير. هلا بدي اقول لكم بعد مرة الارقام وكم شخص عندهم الكورونا فيروس. باوهايو في 16128 اشخاص عندهم الكورونا فيروس. في 757 اشخاص ماتوا من وراء الكورونا فيروس باوهايو. Okay، في فوق ال1000 بال ICU من وراء الكورونا فيروس. Okay، هلا ب Lucas County في 1151 اشخاص عندهم الكورونا فيروس ب Lucas County. Okay، في 92 اشخاص ماتوا من الكورونا فيروس، ويمكن عم يشوفوا الفحوصات يمكن في 8 كمان زيادة ماتوا من وراء الكورونا فيروس، بس بدهم يشوفوا النتيجة. شوف إذا طلع صح عندهم ماتوا من وراء الكورونا فيروس، رح يصير 100 أشخاص ب Lucas County ماتوا من وراء الكورونا فيروس. اليوم في شاب بالعشرينات مات من وراء الكورونا فيروس. واحد زلمة بالستينات، زلمة تاني بالثمانينات، واحد زلمة بالتسعينات، مرة بالخمسينات، ثلاث نسوان بالستينات، خمس نسوان بالثمانينات، وتنتين مرة تنتين نسوان بالتسعينات. هول أرقام كلهم جايين من ال health department. فغير هيك، إذا حدا عنده سؤال أو بيخبروني شيء، قولوا لي بال comments، أو إذا بدكم تبعتوا لي رسالة فيكم تبعتوا لي رسالة. اسمي زينب شعيب. بس غير هيك رح شوفكم بكرة إن شاء الله الساعة 8. عم نطلع كل يوم نقول لكم شو بيقول الحاكم Mike DeWine وشو بيصير ب Lucas County كمان. فللكل عم يفطروا هلا، صحتين. فأنا كمان بدي أروح وتسكر، وإذا بد عندكم سؤال please اكتبوا لي لرد عليكم. Okay، شكرا كثير. Have a nice day. شوفكم بكرة. See you tomorrow. Bye bye.